بتاخدي ساعة عشان تختاري لبس، بتفكري أسبوع عشان تردي على رسالة، بتضيعي فرص عشان مش عارفة تاخدي قرار. لو ده شبهك يبقى الحلقة دي ليكي. النهاردة هنتكلم عن الشخصية المترددة وليه بتتكون وازاي بتأثر علينا، وازاي نخرج من الدوامة دي من غير ما نبقى متهورين. مبدئيا كده، يعني ايه شخصية مترددة؟ الشخصية المترددة مش شخصية ضعيفة، هي شخصية بتفكر بس زيادة عن اللزوم. زي واحدة جالها شغل كويس تقعد تقول طب لو مشيت من الشغل اللي انا فيه دلوقتي هندم، طب المكان الجديد لو طلع مش كويس اعمل ايه، طب لو معرفتش اندمج معاهم اتصرف ازاي. تفضل تفكر لغاية ما الفرصة تروح. او مثلا واحد يدخل علاقة ويفضل يسأل نفسه طب هي مناسبة فعلا، او هي تسأل هل انا ممكن الاقي حد احسن، طب لو اتعلقت بيه واتوجعت، وفي الاخر ولا بتكمل ولا بتمشي. التردد بيخلي انسان واقف في النص. طب ايه الفرق بين التردد وبين الهدوء؟ الشخصية الهادية بتاخد وقتها لكن بتقرر في النهاية، مش متوترة او بتتحمل نتيجة قرارها. زي واحدة بتفكر في شغل جديد، تعمل مقارنة هادية، بتحسب مميزاته وبتحسب عيوبه، بتاخد قرار ومش بتمشي تبص وراها. لكن الشخصية المترددة تفكير زيادة وأفكار مرعبة، بعد القرار بيبقى فيه ندم وتحليل زيادة عن اللزوم. زي مثلا واحدة بتروح تختار فستان، بترجع البيت تقول كان في واحد أحلى، ليه ما جبتهوش؟ الفرق إن الهدوء فيه ثقة لكن التردد فيه خوف. طب يا دكتور ليه بنبقى مترددين؟ أول سبب خوف من الغلط. لو اتربينا إن غلط يعني عقاب أو إحراج هنخاف نغلط بأي تمن. تاني سبب نقد مستمر. لو حد دايما بيقولك انت ما بتعرفيش تختاري، مع الوقت هتصدقي. تالت سبب القلق الزايد. مخك بيجيب أسوأ احتمال دايما. زي مثلا واحدة عايزة تسافر لوحدها، مخها يقول طب لو حصلت حادثة، طب لو اتسرقت، طب لو عييت لوحدي، فتقرر تفضل مكانها. طب يا دكتور ازاي نكون حاسمين؟ أول حاجة قانون الدقيقة. أي قرار بسيط يتاخد في دقيقة. زي مثلا هتروحي الجيم ولا لا، خلاص دقيقة وقرري. لا اما تكوني في الشارع ورايحة، لا اما قاعدة في البيت محتيش في حتة. تاني حاجة أسوأ احتمال. اسألي نفسك أسوأ حاجة ممكن تحصل ايه، ولو حصلت اتصرف ازاي. غالبا هتعرفي ان تقدري تتعاملي عادي. تالت حاجة قرار 70%. مش لازم تكوني متأكدة 100%. يوم مرتاحة بنسبة 70% اتحركي، وافتكري دايما ان حتى لو كنت متأكدة 100% هترجعي تشكي. ايه الفرق بقى من 70 و100؟ رابع حاجة دربي نفسك على الحسم اليومي. كل يوم خدي قرار صغير بسرعة. الاكل، الخروج، اللبس. عضلة الحسم بتتقوى بالممارسة. خلاص هناكل ده النهاردة، خلاص مفيش راجعة فيه. البس ده بسرعة ومش هفكر تاني. فالخلاصة انت مش ضعيفة، انت بس محتاجة تثقي انك حتى لو غلطتي هتعرفي تقومي تاني. الناس قوية مش ما بتغلطش، الناس قوية ما بتقفش. شاركيني في الكومنتات ايه اكتر قرار كنت مترددة فيه. بس كده كان معاكي دكتورة أمل دانيال، دكتوراه في الصحة النفسية. لو عجبك الفيديو اعملي لايك واعملي اشتراك، ولو استفدتي منه شاركيه مع اصحابك. سلام.